يلوت. يعني انت لا تتصور بس الرواد، السلاميات كلها، بس احنا قبل الخطيب الزراعي، الكتب، الدوانم من قسم العقود. هذه يعني دعوه مباشرة صارت؟ اي دعوات مباشرة جو ال5 مليارات. جيد، زين. هسه يعني احيل، تفاهمت ويا شركة معنية؟ اي طبعا هنا هاي قسم العقود هسه مسوي لنا احالة ودزوا لنا اياها. جيد، يعني حتى مثلا شو وقت؟ زين ايش وقت يباشر؟ ايش وقت يباشر؟ استاذ احنا هسه قاطعين خلينا نقول 90% موضوع المباشرة، بس هي هاي الاداريات يعني مالتها هاي الدعوة مسوينها. نعم. يجيبون للدعوة ينطونا الاسعار مالتهم. اي يعني حسب جدول الكميات اللي منطيهم اياه. نعم.